هذه حكاية تاع واحد جن سكن في واحد زوالي وحصل ما قدرش يخرج. Bon الجن يعيط لمو، الو الو، شكون؟ يما اني جمهرير، جمهرير ولدك، ولدك. ها جمهرير، وش بيك؟ يسكتي برك، انا سكنت في واحد زوالي وحصلت ما قدرتش نخرج، بعتني مرقي urgent. شفتي ديرنا في البهادل مع الناس. يزربي برك بعتيها يمي راح تموت الكارتة. اصبر برك دوك نبعث لك مرقي، اصبر. Bon جا المرقي دار المرأة. طب طب طب، مساء الخير يا مدام. مساء الخير يا خويا، عم بالك الراجل tout d'un coup تقلبوا عينيه، واحد يهضر anglais en japonais en russe، ما فهمتش يا خويا. عم بالي عم بالي يا مدام، راني مرقي professionnel ما تخافيش، دوك نحكي معاه انا الجن هذا. اسمع نحكي معاك. خويا جيتي انت هو المرقي. انا هو المرقي، راني نهضر معاك ولا سكنتي فيه. يعني والله sans faire attention اخويا، والله sans faire attention، دافع dossier في l'AADL لدرك ما عطاونيش، ودخلت فيه نخسف فيه لاباس بيه. شفتو لابس لاكوست، لابس Palladium Lacoste ومتكي على مرسيدس، نخسف فيه لاباس بيه على الاخر، ظهر زوالي خلاص. قتلني بالقهاوي، غير يشرب القهاوي وينف ويشم. عم بالك شربو التحتاني يقدر يدير له col roulé، وشربوا الفوقاني يديروا cagoule بالشمة. ها ودركا ما تخرجش. يخرجني ربي يعيشك، خرجني، يعني كرهت منه وقتلني وقتلني. هاي نهضر معاك نعطيك des questions صح. يروح اخويا يزرب اعطيني des questions. وين تسكن؟ في غوانتانامو. وش من niveau؟ Troisième année جنونولوجي. قاري انا اخويا، يعني قاري لا غالب برك. وتخرج درك؟ ايه دوك نخرج. كيف ما نخرج؟ يخرج على فمه. إيه يفزد لي الجان، العبد مدير الجان. مدير الجال. اخرج على جريه. إيه بالاديوم تاعو ناتني راه جاني قادر نتم بعد نتغم. ونقرا عليك القران نحرقك. ما تقراش القران دوك نخرج يا خويا، ما تقراش، راني خارج، راني راح نخرج، راني خرج، راني خرج. ناض الراجل اللي كان مسكون. واش قاعد دير هنا؟ يا خويا يعني مرقي انا اللي رقيتك باش خرجت لك. واش ترقي فيا؟ واش دخلك ترقيني؟ قلت لك رقيني. لا خويا قريب متي، ما دخلكش فيا يا خويا، وداخل الدار sans permission. خويا اني جيت انا بعثتني عيطت لي المراة تاعك باش نخرج لك الجن. ايه ما بيني ما بين الجن وانت وش راح؟ سمعني يا خويا، اخرج اخرج اخرج.